اهلا وسهلا، كي دايرين الحباب؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان بخير؟ احوالكم طيبة؟ كي دايرين مع الحرارة؟ ايوا تبقاو على خير ان شاء الله يا ربي، وعواشركم مبروكه مسبقا. كاين شي عيد، كاين شي حواله. دابا كاين عندي انا هنا هاد الساعة غير العبايات، كاع ما كنفكروا في العيد. ايوا الله يوصلو بخير وعلى خير، وان شاء الله دوز الامور مزيانه، والله يعاون الدرويش حتى هو على حاله. المهم الحباب، بحال ديما محلات الجملة من باريس اوبرفيليي. اليوم محل العبايات كي كتشوفوا، راه كنقولها ونعاودها، البيع بالجملة ما كاينش تقسيط. يلا الحباب، ما تنساوش ال like وما تنساوش الاشتراك، وواحد التعليق يكون غزال بحالكم، واحد التعليق بحال التعاليق اللي خليتو ليا في الفيديوهات اللي دازو، الله يحفظكم وشكرا بزاف بزاف بزاف. يلا الحباب، اليوم العبايات اشكال والوان وموديلات مختلفة. انتم كتشوفوا الالوان رائعة صيفية وعبايات مبرده. كاينه العباية اللي بياسه وحده وكاين deux pièces، شي حاجة هماويه ونخوه والثوب كريب و la soie، يا سلام. المهم هاد الشينويه الله يجازيها بخير خلاتني صورت. هانتوما كي كتشوفوا هاد العباية في هاد ال vert، هاد ال vert تيحمق، راه الفوقاني genre chemise وهي large ومع la jupe ديالها، راه deux pièces البنات هاد ال vert. المهم عندها شكيلات كيحمقوا، داكشي غزيول ما شاء الله، والالوان هما اللي حمقوني. ضربات على الالوان بزاف لانه الوان صيفية. نتوما كي كتشوفوا البيج، داك l'orange، le vert، شي لوينات ديال الهمه غزالين ومبردين نيت للصيف. هانتوما كي كتشوفوا هادو اللي قلت لكم deux pièces، هانتوما شفتوا la jupe مع الشوميز ديالها واسعين. المهم اش غنقول لكم، والله العظيم الا عندها موديلات غزالين والاثمنه حتى هما جد مناسبة. اش غنقول لكم، كتبدا من 10 اورو للعبايه، ولكن اخوتي راه كنأكد البيع ديال الجملة ما كاينش تقسيط، وابتداء من 6 البياسات والالوان مختلفة. هانتوما كي كتشوفوا الناس د اوروبا اللي كيجيو من المانيا، هولندا، بلجيكا، بزاف الاخوات كيتواصلوا معايا. ها هو المحل د العبايات جبتو لكم، وغادي نخلي لكم حتى العنوان ديالها راه بالاستشاره ديالها bien sûr، وتمشيو تقولوا لها من طرف غيتا مولاتي، راه هاني هضرت معاها وتفاهمنا على انني نقدر نحط الفيديو، ما كاين حتى شي مشكل. انا خوتي ما كنبغيش ندير المشاكل، كنحاول نحط المحلات ديال الناس باش نعاونكم وربي يسر لكم وليا ان شاء الله يا ربي. هانتوما كي كتشوفوا راه كنهضر وكنحاول انني نعطيكم. هانتوما عبايات داكشي هماوي، شوفوا اليديدات، شوفوا اليديدات كي دايرين، داكشي كيحمق غزيول. وانتوما كتشوفوا راه ملي كيكون العباية اللون uni كتلعبوا على الفولاغ ولا الشال ديالكم كما بغيتو. هانتوما شوفوا هادي راه deux pièces، la robe من التحت وعاد العباية من الفوق، داكشي غزال تبارك الله. والتويبات ال crêpe soie داكشي كيحمق. اش غنقول لكم، زعما داكشي عجبني عندها بزاف. هي راه ما بعيداش بزاف، كي جات في واحد الدرب اللي قريب على avenue Victor Hugo. المهم راه غتشوفوا l'adresse وراه غتلحقوا حتى لعندها. نتوما شوفوا هذه حتى هي راه deux pièces. بالنسبة للبنات راه c'est des tailles standard، des tailles standard، هما اصلا كيتلبسوا large، يعني ضعيفة ولا غليظة غادي تجي معاك. هانتوما كي كتشوفوا هذه حتى هي راه deux pièces. هانتوما la jupe مع ديك العباية كتجي مرمية من الفوق، غزاله مستورين ومبردين للناس البنات المحتجبات اللي يعني كيبغيو يخرجوا بهذا الشيء large. وهذا ها هما الهميزات جاوت لعندكم. والبنات اللي كيبغيو يبيعوا ويشريو، الله يسخر لكم. اللي بغات تبدا شي مشروع الله يسهل عليها، الله يفتح لها بيبان الخير، وتكلوا على الله. غير ما تبداوش بدوك ب les sommes الكبار، من القليل للكثير ان شاء الله. بداو غير بشي حاجة بسيطة حتى تتحركوا، حتى تديروا بلاصتكم في ال terrain وانتم وهي غاده. ما الا جيتي تبداي بالكبير وانتي مازال ما عندكش ال clients راه تجي اخوتي صعيبة شوية. شوفوا هاد الموديل غزال sport، هاد العباية عندها جوج ديال القباب، عندها قبيب اللي كيجي مزير بحال ال bonnet وعاد الفوقاني large، ودوك اليديدات تيجيو مزيرين من الكمام كيبينوا الشكل د العباية. واصلا كناخذ لكم اللوينات كاملين اللي كاينين في العبايات باش كتعرفوا شنو اللوانات اللي كاينين. ودابا نتوما راه الصيف هما راه كيلعبوا على اللوينات مفتوحين، وكاينه الناس اللي ما عندهاش الجرأة تخرج باللوان مفتوحين كتاخذ هاد les couleurs بحال هكا. ال gris، ال noir، ال marron، camel. هانتوما شوفوا هذه كتجي عباية stylée، تلبسيها حتى من فوق الرومي وتخرجي بها. هانتوما شوفوا اللوينات اللي فيها، ال bleu marine وفيها داك ال camel. هادو خلاص غير هادو بحال الشيران، كيجيو مرميين من فوق الجلابه، راه كيلبسوهم العيالات، كيداروهم هكا، كيجيو بالقبيب ومسدودين من القدام. ايوا المهم الحباب، وهانتوما حتى هما كي كتشوفوا راه خديتهم لكم بالالوان ديالهم كاملين، وراه تختاروا نتوما اللوينات اللي بغيتو. ها هو العنوان الحباب، تواصلوا معها وراه بالتليفون و l'adresse، والله يسهل عليكم. وما تنساوش تعليق ودعيوه زوينه، الله يجازيكم بخير.